Coucou mes fans، مساء الخير عليكم الكل. Bon، نتمنى تكونوا كلكم بالف خير يا ربي. صحة فطوركم حبايبي. Bon، واش راح نقول لكم؟ حبيت نقول لكم بلي توحشتكم ياسر وعن بالي لازم نتهلا في رواحنا وما نساوش رواحنا. Donc جبت لكم واحد يبيع les accessoires في عنابه، فاتح في البلاد في عنابه، يبيع les accessoires يهبلوا كيما قاعدين تشوفوا. Donc راح نخلي لكم ال numéro تاعو ونخلي لكم من تحت انستغرام تاعو ونخلي لكم تحت فيسبوك تاعو. ما عليكم غير تعيطوا له وتجيو. و bye bye، نموت عليكم mes fans، تهلاو في رواحكم، نحبكم نحبكم، bye bye. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, biraz rüzgar olsaydım olsaydım. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, biraz rüzgar.